حاجات بتضيع جاذبيتك قدام البنات. عارف الناس اللي بتبقى جامدة جدا، شاب وسيم جذاب كامل من مجاميعه، ظاهريا ما فيهوش غلطة، بس كل ما يتعرف على واحدة فجأة وبعد وقت قصير جدا تختفي من حياته. وساعات كتير قوي الواحدة دي هي بنفسها اول ما بتتعرف عليه بتبقى مستغربة جدا هو ازاي يعني اتساب اصلا قبل كده. وكل ده لان في شوية تفاصيل في الشخصية بتظهر مع التعامل وبتضيع كل الجاذبية اللي قبلها. منها ان الشخص يكون عصبي جدا وسريع الغضب طول الوقت. الرجالة ساعات بيبقى عندهم خلط بين الراجل الحمش او اللي شخصيته قوية اللي البنات بتحبه، وبين الراجل العصبي عمال على بطال. في فرق بين ان الراجل يبقى شخصيته قوية وليه هيبة والناس بتحترمه وما بتتعداش حدودها معاه عشان بتحترمه، وبين ان الناس تبقى بتتجنبه عشان خايفين من غبائه. تاني حاجة بتطير اي جاذبية هي الاستحقاقية المبالغ فيها، انه الشخص ده يتعامل من اول لحظة انه يستحق الحب فورا ويستحق يختار المواصفات اللي هو عايزها، واي حد يختاره لازم يحبه لمجرد ان هو طيب. يعني هو يختار احسن مواصفات في اللي قدامه، واللي قدامه يبقى لازم يحبه، وممنوع يختار اي مواصفات او يبقى ليه اي شروط، ولازم يحبه بس عشان هو طيب. دي فكرة غير ناضجة وبتدل على ان الشخص ده ما عندوش اي وعي ذاتي. وعادة الشخص اللي قدامه بيتقفل منه، مش بيتناقش معاه بقى، مش هيقعد يقوله والله الحياة والواقع فيها واحد اتنين لا لا، خلاص الشخص هيتجنبه وهيقفل. تالت حاجة بتضيع الجاذبية عدم النضج، ان الشخص يبقى بيتصرف طول الوقت ان هو بيجرب، ان هو طول الوقت لسه بيشوف، ان هو مش عارف عايز ايه، فاللي قدامه طول الوقت يوصل له شعور انه ده بيتسلى بيا او هو اصلا مش عارف هو عايز ايه. رابع حاجة الخجل. الخجل صفة انثوية لذيذة في البنات ولذيذة احيانا في الولاد لما بيبقى الموقف مخجل جدا او موقف اكتر من الطبيعي والعادي. لكن مش هكدب عليك ولا هطبطب على الكلام، الخجل في الحياة اليومية وفي كل حاجة وطول الوقت بالنسبة للولد صفة مش محبوبة تقريبا من اغلب البنات. وان الولد يكون ما عندوش اي مهارات اجتماعية او مش عارف يتعامل مع الناس حتى في الحياة اليومية، دي حاجة بتطير الجاذبية. بس عشان اطمنك خليني اقولك انه المهارات الاجتماعية زيها زي العضلات، بتتغير وبتتحسن بالتمرين. يعني لو طول الوقت حاولت تتعامل مع ناس اكتر وتتعلم وتدون ملاحظاتك من اللي بتتعلمه، ده ممكن يتغير مع الوقت. خامس حاجة البؤس والسلبية والندب. الحياة صعبة لوحدها والناس بترتبط عشان تبقى أسعد مش عشان تبقى أتعس. فلما حد يتعرف عليك ويلاقيك من الأول كده شغال ندب 24 ساعة، كل موقف حتى لو حلو تبص للجانب السلبي اللي فيه، طول الوقت بتشتكي من طفولتك التعيسة، من زمايلك في الشغل الأندال، من الزحمة في الطريق، كل حاجة فيها شكوى شكوى شكوى، حتى لو شكوى حقيقية بس انت طول الوقت دي الطاقة اللي انت بتصدرها. فطبيعي الشخص يقولك سلام انا ماشي سلام. لانه في فرق كبير بين ان حد يلاقي الموضوع كده من على البر طاقه سلبيه خالص كده فيخلع من وهو على البر، وبين ان حد يكون موجود في حياتك بقاله سنين، حد متجوزين بقالهم سنين مثلا، فهو يحصل له موقف تعيس في شغله او يحصل له مشكله، الطرف التاني دي تبقى نادلة لو هو ما يحصل له المشكله دي اللي بعد سنين بينهم ذكريات حلوه ووحشه وذكريات كتير، ان هي ما ترضاش تسمعه او تدعمه، دي كده نادلة. سادس حاجة عدم الاستقرار. هي حقيقة قاسية شوية لكن هي الواقع للأسف. مفيش حد بيبقى عايز يرتبط بحد مش مستقر ماديا وعاطفيا ونفسيا. يعني ممكن حد يتحمل ان شريك حياته يحصل له ده ويقف جنبه، لكن محدش بيختار شريك حياته على الأساس ده. عمرك ما هتلاقي حد بيقولك انا نفسي في شريك حياة يكون فقير ومش مستقر، ومحدش هيبقى بيتمنى ده لنفسه ولا لغيره، ولا انت نفسك بتتمناه لنفسك. يعني انت اكيد برضو لو تعرفت على بنت مش مستقرة نفسيا وعاطفيا وجسديا واجتماعيا وماديا، انت نفسك برضو مش هتقدر تحس بالامان والاستقرار معاها. سابع حاجة بتطير الجاذبية الصياعة. في رجالة كتير قوي بتبقى عارفة انه اغلب البنات او كتير من البنات بتفضل الباد بوي، فبيخلطوا بين فكرة الباد بوي او بيترجموا اصلا معنى الباد بوي الحرفي انه راجل سيء، فاحنا هنبقى ناس سيئة وصايعة وهنبقى ما عندناش اخلاق، فكده الناس هتحبنا او البنات هتحبنا.
لانه في فرق كبير قوي بين الباد بوي اللي هو بيعرف يكون شقي، او بيعرف يكون احمد رمزي مش شكري سرحان، او اللي بيعرف يتصرف ويهتم بنفسه وبيعرف يتعامل ازاي مع الناس ويتقل امتى وما يتقلش امتى ويقول ايه ازاي وامتى. وفرق كبير قوي بين الراجل اللي ما عندوش اخلاق. من حاجه الاحتياج، في فرق كبير قوي بين ان حد تكون حياته قائمه بالفعل، عارف يكون مبسوط وهو لوحده، عنده اختيارات وبدائل، بس هو اختار شريك حياته عشان شريك حياته ده مميز بالنسبه له، او لقى فيه حاجه ما حسهاش مع حد تاني. ومين حد يحسسك ان هو معاك عشان هو محتاج لك، ان هو مش عارف يتصرف من غيرك، مش عارف يعيش من غيرك. في الاول ممكن ده يبقى مقبول، بس مع الوقت العلاقه دي هتتحول لدار مسنين، هتتحول لقتب تقيل الطرف التاني ماشي بيه طول الوقت، وهينسى المشاعر الإيجابية اللي كانت في الموضوع، وهيفتكر بس الحمل اللي بقى وجع كتافه ومنعه ان هو كمان يبقى عنده شريك حياة قصاده، مش شريك حياة على كتفه. تاسع حاجة القمص، ان الشخص يكون قماص او حساس زيادة عن اللزوم، او لما مثلا يتقال له الجملة تحمل معنيين يختار فورا ان هو يفهم المعنى الأسوأ، وطول الوقت بيتضايق او بيزعل كده بلا سبب وعمال على بطال. واحيانا بيكون سبب القمص المبالغ فيه ده ان الشخص ما عندوش برضو مهارات اجتماعية، او ان الشخص ده محتكش بناس كتير، فمثلا تيجي تهزر معاه هزار معين هو بياخد الهزار على محمل الجد، اللي هو لو انت قلت له مثلا اهدى يا نجدت، يقولك نجدت مين؟ انتي بتخونيني. ده مجرد مثال يعني، انا بديكم مثال بس. وعاشر واخر حاجة الفضا، ان الشخص يبقى من بره مبهر وجذاب وناجح وشاطر وحلو وكل حاجة، بس هو من جواه دماغه فاضية، ما عندوش هوايات، ما عندوش احلام، ما عندوش طموحات. هي الدنيا ماشيه معاه كده وخلاص، يعني ضربت معاه حظ ان هو بقى كويس في حاجه، بس هو من جوه هنا في حاجه فاضيه، مفيش اراء، مفيش نقاشات، مفيش اي حاجه. دي حاجه بتطير اي جاذبيه وبتقفل جدا. وعايزه اقول لكم ان النقط دي اغلبها بينطبق على الولاد وعلى البنات، وبتقفل من النوعين مش بس من الولاد. بس انا عملت الفيديو النهارده عن الولاد وبس كده، ومفيش حاجه ما بتتصلحش، مش عايزين نيأس. لو فينا حاجة، حاجتين، 10 من الحاجات دي، كل ده ممكن يتغير لو بس صارحنا نفسنا وحاولنا نطور من نفسنا. بس كده.